C'est bon، راح اتهلا فضل. روح. راح اتهلا. السلام عليكم. بصبوصه فيديو هذه ما خاطينا، بصبوصه فيديو تيتو كاع. المهم نحكي انا خاطي البازوكا، انا نجي نحكي على موضوع نحكي ليه وكل ما صرا والو. المهم طولنا لي بلي طولنا les vidéos شغل ما عندي سلسلة للبيع. صر ايه publicité كسبص. واه سلسلة سلسلة. تفضل. تفضل. صاي مني. هاي فيها numéro تاع كاش واحد ولا يتصل بال page ça y est. 925 106 مكتوب لنا. C'est bon، قلت لك شي واحد ولا يتصل بال page. المهم جينا كي نعاود الموضوع اللي هو شو قبل ما نبداو الموضوع شغل نحكي شغل ندير تمهيد للطريق للموضوع ومن بعد سهل. انا يا شغل جي انسان عيبه، شغل نخدم شهر، نخدم شهر. وراك راه. وين راكم رايحين؟ دوروا السلسلة. ما تبيعوها، درنا publicité دروك. درت publicité صاي، دوك اتصلوا ب la page، c'est bon مشات والله مشات. تحت نبيعها. غادي دوك يتصلوا بيا في la page، من بعد سهل سبحان الله الفيديو واخا انت حيه. المهم انا انسان كما قلت لكم، انا انسان نخدم شهر ندير 3 ملايين ولا في جيبي وبعد نقاوي حتى نغلط، فنعاود نخدم شهر نعاود وهي رايحة. المهم انا شغل في الجنة وصلنا. خدمت شهر بحوشتها ايه يبلغ ان شاء الله. شغل انا خدمت شهر درت شوية دراهم في جيبي وقعدت شهر، mais c'est quoi le problème؟ قبل الشهر اللي نخدمو كانت normal، خدمت شهر غفلت لي شوية على كارتي، عاود رجعت داك شهر اللي نريح فيه. اي من نروح ندورو. ردت شوني نادر. روح. اتعرف كنت جات داك الشهر اللي نريح فيه شصت بان بدل الفئة ما كانت كاينه. شتا هي هذه الفئة؟ هي فئة عبارة عن تبد راسك شوية. ساي سمح. هي فئة عبارة عن اللي هكا نحس باك. ايه صاي، هي فئة عبارة عن الاخر عن إيه شي نقولوش حطبه، شغل خلقت ربي ما تشبهش بحطبه، نقولوا حثالة القوم. حثالة القوم شي يديروا؟ ايمن عندي حبه لهنا. شو يا normal. انا فيها خانه هنايا، فيها خانه، انا فيها خانه في وجهي والله. عندي اني مسميها سعد جليل. لا سعد جليل صالح احنا. صاي كسبص ربك. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. حي normal كاين الفار. هذا اللي فيها اش يديروا قلت لك؟ يلبسوا في 3 جين، يلبسوا في 3 جين، يلبسوا ايه في 3 جين وسروال jean. C'est bon جلي sérieux sérieux ضرب. روح. نعطيك حقك في الكلام ما نباسي لك. يا والله يلبسوا في 3 جين ويلبس سروال جين ويلبس اسطان، راك فاهم وين avec 3000 ولا. انا الحمد لله، انا الحمد لله يا ربي. انا شو اعوذ بالله من كلمة انا، بصح انا ما نقول لك عندي دراهم وكاع، بصح ما نزلتش اخ. ايمن خلص. ماني زالط ماني زالط. خلص لي افطر ايمن. شغل ما انا ما ايمن ماشي اي ساهل دوك رجلك بفطور، ما تخمم في الفطور، تخمم لي فطور ولا ماشي عندي دراهم ولا لا ما عنديش قضية دراهم والله ما دراهم. شغل انا ما نزلتش الحمد لله يا ربي يا اخي. دير بابيلي شابه هادي نواظر. ايه لاك غزال هذه شمو. من عند عصبص هذه. ايه عصبص. مليح dédicace العصبص. شي يديروا شي يديروا يا قلت لك يلبسوا الجين ويهبطوا، بس شي يدير تبع هو كون يكحل ما غض حاله. معليش انا ما نقول لك ما تكحلش، انت كحل ورد داركم عادي. انا فعلا كحل وكان كحلو déjà. فيصل المينيون دار publication بلي قبل ما يتزوج كان يكحل. شنو هو؟ فيصل المينيون. لا. اه والله تضامن معاك، صح تضامن. والله تضامن معاك، قال لهم متضامن معاه، قال لهم هذيك، قال لهم ما عندهاش حق بتكشفوا، قال لهم كاع كنا هكاك وهذه حاجة مفروغ منها عنده صح. ايه كان يسا في الدنيا ما يكحلش. ايه قاعد كحلو ما طيح عليا يعني ما طامتني والو. تامل في خلق الله. ما نقول شي فريضة، ترى نقول فريضة استغفر الله يا ربي. بصح شيء normal اخ تكحل عادي. وهدرنا على هذا الموضوع، انا كون ما تلبسيش باللي ما تلبسيش فيزو كنت تلبسي حايك ما يخزرش فيك. هذا راه في الفيديو اللي قبل روحوا شوفه. شاو الحايك بص. حايك والله جلباب ولا اللي يدير فروج والله. المهم حاجة تغطي تستر. يا والله تستر. مليحة مليحة. مليحة. المهم. شا يدير شو خزر؟ بغات تجي تريح معنا بصبص. تخلينا منها انتوما. شي لابسه؟ نعرفها، تعرفني. لا لا. والله نعرفها. fan، هذيك fan. ماشي fan نقول. والله غير عجباتك. ماشي fan، بس نعرفها، تعرفني، عارفها. يا اي ما عليك، كمل. المهم تيدير يلبس الجي كيما قلت لكم، ومن بعد تيدير يروح يكحل، وكي كحل كل كحل كون غير كحل ويطلع للدار. تيدير يخزر فيها à travers، فاهم؟ شغل يخزر، ما يخزرش فيها هكايا بلي نكحل فيك، لا لا، تجي طايحه، يخزر هكايا à travers، ومن بعد كي تمر يدير هكا فهم، يحل باشك، فاهم؟ بدو شاي تخيل، فما هو نحكي لكم الداخل في راسو كاين. داك السيد في راسو الداخل كاش كاين، كاش يقول دوك شوف تخزر فيا، من بعد تقول لصاحبتها، تقول لها شوفي شحال شباب. عمري دوك نقول فيسبوك باش تخاف، اقسم بالله لا هو هاك يخمم. من بعد تقول له عمري وني خايفة يقزعني، بصح تقول له شوفي شحال شباب، شوفي شوفي، روح لي روح لي، ما نقدرش. هو هكا راه في راسو، راهي هو. هاي بص بص عندي الجب.